عسلامة حبوباتي، عسلامة، مرحبا بكم. الدنيا باردة، برد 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 ما نحكي لكمش، من وراء الخيال. حسيلو جيتكم راهو من غير سابق انذار، هكاك جيت معناتها كيما اني في الدار هكاك جيتكم، حالتي حليله. حسيلو باهي. فؤاد شاهي حاجة حلوه، كلمني قال لي زينة شاهي حاجة حلوه، اش قولك طيب لنا حويجه هكا فيها الطقس. معناها اكيد مادام دنيا باردة وحاجه حلوة لازم حاجة بالشوكولا باش هكا تدفي هكا وكل شيء. كلمته قلت له حتى توصل الساعة تو نتفاهموا شنو باش نطيب حاجة حلوه، فهمتوا؟ قال لي باهي، déjà هو معناتها ما عندوش برشا باش يوصل. قال لي باهي تو كي نجي تو نتفاهموا شنو مش طيب لنا. معناتها هو اني مش نقترح عليه زوز اقتراحات، ال brownies وال cookies، باش نعملو فاستك الاوراق زوز اوراق وهو يختار منهم. كي نختار الكوكيز نطيبو من بعضنا الكوكيز، كي نختار البراونيز نطيبو من بعضنا البراونيز. ان شاء الله يكون مش يعجبكم معناتها الفيديو، الاجواء والفازه جديدة في القناه، ان شاء الله باش تعجبكم. وكل مرة باش نعملو فازة هكاك نخيروا ما بين زوز حاجات وهو يختار منهم حاجه. البنات لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. الدنيا باردة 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 ما نحكي لكمش. صبت عندنا مطر هالايامات هذوما، معناتها ان شاء الله ربي يرحمنا اكثر واكثر. قعدت ال période هذه ما هبط لكمش، خاطر اول حاجة نفسيتي تعبه شوية من الفاست الزلزال هذيك، وخاصة اللي وين ندخل التيك توك نلقى الفيديوهات عليهم، حسيت روحي هكا نفسيتي تعبت شويه، فهمتوا؟ ما حبيتش نخرج لكم بالطاقة السلبيه، ما حبيتش نخرج لكم معناتها متازمه هكا وكل شيء. ان شاء الله ربي يرحمهم، ان شاء الله ربي يغفر لهم، ان شاء الله الحيين ان شاء الله ربي يشفيهم وربي يكون معاهم وربي يقويهم على اللي يستنى فيهم. راهو حتى واحد ما هو سالم، راهو معناتها هذيك حاجة ربي، راهو أي إنسان يكون يمشي راهو يتيح يموت، راهو يتضرب يموت، راهي هذيك هي الدنيا، معناتها كل من عليها فان. رانا مانيش باش نوطنوا، راهو ساعدك يا فاعل الخير، ساعدك يلي ياخذ بالخاطر، ساعدك يلي تعدي على خاطر فلان، ساعدك يلي تفرح شكون، ساعدك يلي تضحك في وجه شكون. راهي الدنيا مولاها ربي، والدنيا ماهيش فانية لحتى حد، رانا كلنا مش نمشوا وكلنا عليها سواسية، كل واحد وفعله هكاك. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. عاد وريتكم خديت شوفاج، خديت الشوفاج هذاك الكبير اوزيكس، في بالي اسمه اوزيكس. لقينا شوفاج نوعية ايا هذاك لقيناه صغير، والله هو لما حال البنات راهو سومو في المتناول رخيص الحقيقة متاع ربي معناتها، اما لقيناه صغير متاع مثال واحد يسخن بيه بيت برك، فهمتوني؟ اما باش نسخنوا بيه خاصة شفتوا انتم البيوت نتاعي بيوت كبار، معناتها ما لازمتنا سخان كبير. وهو العادة ال période هذه كل البارده نعمل بال climatiseur، نخليه على الشوفاج، فهمتوا؟ نحلو على الشوفاج، ما نكذبش عليكم سخانه سخانه ما نتغطوش جملة بال couverture ات. اما ماكم تعرفوا ياكل برشا، معناتها ياكل يمكن قد الشوفاج اللي شريناها 4 ولا 5 مرات ولا حتى أكثر معناتها. ولينا وقال لي فؤاد خليني ناخذ الشوفاج هذاك، منها أول ما يعني يسخن، ومنها معناتها ما فيش كيما ال climatiseur معناتها الموتور يبدا يسخن ويبدا كذا، فهمتوا؟ هكا حبيت نقول لكم، وحبيتكم مادام مازال راهو في عزيزه، معناتها راهو مازال الايا صغير ومازال الاوزيكس، اوزيكس في بالي اسمه هكا، حسيتو حسب ما ريتو مزيان ومنظرو مزيان وسومو معناتها في المتناول، كانوا على الاول ولا على الثاني. اما الحاجة اللي ما خلتنيش ناخذ الاول بالرغم الرخص نتاعو، اما راهو صغير ما تروهش في التصاور، ردوا بالكم تحكموا في التصاور. راهو مشيت وشفت حتى اني غروني تصاور في فيسبوك وكل شيء، ومشيت شفت ونلقى معناتها صغير، فهمتوا؟ قال لي فؤاد زايد بيناتهم الاخر ايا في بالي ب39 وش اسمه هو يا ربي والاوزيكس هذاك في بالي ب50، بيناتهمش برشا معناتها حكيت 10,000 فرنك الواحد ياخذ اكبر خير من تاخذ صغير نتاع هكا شكون في foyer في حاجة، فهمتوا؟ بيت صغيرة لازم باش تسخن. كهو ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، نستنوا هكا تشويق على شنو باش نطيب، والله متشوقة كيفكم، نستنى متشوقة كيفكم. هو تو الوقت 7 وشوية، 7:15 في بالي، هاني نستنى فيه، هاني نستنى فيه. يمكنش يوصلنا 7:45. هي الكوكيز في ساعة يطيب والبراونيز في ساعة يطيب، وهكا ولا هكا، هكا ولا هكا تو نطيبهم الزوز. ني شهيتهم الزوز ونحبهم الزوز ومش نطيبهم الزوز، اما المرة هذه اللي مش يختار فؤاد نطيب هادو. حسيلو ما تزابيوش الفيديو، ما تنسونيش في ال j'aime وفي الكومنتات البنات، راهي هذيك اللي طلع الفيديو، راني مش نخلص منها، راني هذيك طلع الفيديو كهو طلع الفيديوهات نتاع الفيديو. حسيلو نقول لكم bye bye، خلينا نمشي نتحشى شوية مادام فؤاد مازال بعيد، نمشي نتحشى، نتفرج على التلفزيون، نتحشى تحت الكوفيرتا لين يجي هو. حاسه نحبكم برشا، بوسه كبيرة ليكم. نعم. ما قلت لي عملي لنا حاجة حلوه، اختار من هذوما الزوز، اللي مش تختارها هي اللي مش نطيبها لك. شق شق يا ربي وليل message. شو اختارت؟ براونيز؟ انا ما اخترتش كوكيز. مرجع. حاسيلو البنات، كما شفتوا فؤاد اختار البراونيز. نستحقوا 200 جرام شوكولاتة كحلة، 120 جرام زبدة، وثلاثة كعبات عظم، و120 جرام سكر، و90 جرام فرينه، ومغرفتين زيت، ومغرفه كاكاو. هذوما اللي نستحقوا للبراونيز. به مش في بالي تليفون يصور، اما فتكم راني بشوية juste. حطيت السكر ال 120 جرام سكر، وحطيت كعبتين عظم، ومشيت طفيت على ال micro-ondes على خاطر الشوكولاتة ذابت. مش نكمل معاكم، كملت معاكم معناتها العظمة الاخرى كيما شفتوا. معناها تو راهي ثم عظمه لوطه تحت السكر وال120 جرام سكر والكعبتين عظم هذوكم، معناتها باش ما نضيعكمش. اش نتسموا عملنا ثلاثة كعبات عظم و120 جرام سكر، نخلوهم لين يذوبوا بالباهي بالباهي. نتوما البنات تحبوا تعملوا بال batteur بال électronique معناتها والا بال fouet هذه في اليدين. البنات كان سامحوني كان سمعت الحس، خاطر في دارنا عملت لكم المونتاج. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. خليت غادي الشوكولاتة تبرد شوية خاطر نسيتها في ال micro-ondes، سخنت بزيت، وما لازمكمش تحطوها تغلي باش ما طيبش العظم. ركضت بالباهي بالباهي لين يذوب السكر، لين تحسوا الخليط هكا تجانس مع بعضه. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. والله جات بنا، والله جات بنا يا البنات، جات بنا، جات بنا، جات بنا. وحقا عاد ما تنسوش باش نوريكم الفيديو متاع غدوه، باش نوريكم فيه الصاله خاطر روحت بها سي معناتها ان شاء الله مبروك عليا، راهي ازين من اللي تتوقعوا، راهي ازين من اللي تتصوروا، تهبل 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 تهبل. تو ما نحرز لكمش المراحل، تو تشوفوها ان شاء الله في الفيديو متاع غدوه. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. البنات راهو ثم في بالي مش في بالي، ثم recette في عوض الزبدة اللي ما عندهم زبدة، ثم recette بالزيت القطانية. معناتها ادخلوا لل page، ادخلوا لل groupe عليا، ادخلوا للقناة متاعي تو تلقوها البراونيز اللي بالزيت. حاسيلو عملت مغرفتين زيت تو وحطيت وزنت 90 جرام فرينة والمغرفة كاكاو وزنتهم وكاهو، مش نحطهم مع بعضهم. المفيد تغربلوهم البنات، معناتها المفيد يبدو مغربلين هكاكا باش هكاكا معناتها باش نتفادوا كل الكعابر والوحيد معناها. اما حسيلو برجولية كعيبة براونيز في هكا طقس كي من هكا نودكم مشاهيكم. والله déjà حتى كي صورتكم راهو الكعبة الأولى تاكلت ولحقت كلشي على الكعبة الثانية. فؤاد قال لي برجولية بنة بنة غير عادية، ومن داخل تذوب في الفم وطرية غير عادية. حاجة برك ما عنديش papier cuisson، عملتها بالزبدة. معناتها انتوما راهي حتى بالزبدة تجي معناتها ما تلصقش معناها، اما ديما بال papier cuisson خير، معناتها حتى كي تقصوها معناتها تتهز معاكم facilement، فهمتوا؟ المفيد هذه البنات راهو روتين مسائي، عملت معكم روتين مسائي معناتها، شاركت معكم الوصفة هذه، ال recette هذه، ان شاء الله تعجبكم، جربوها ما تندموش صدقوني البنات، راهي بنينه بنينه بنينه. وان شاء الله هكا في روسيتات اخرين ان شاء الله. يستنى فيكم الفيديو متاع الصاله، واستنى فيكم الفيديو متاع المشتريات متاع الصاله، وبعد نرجعوا routine، recette، routine، recette، routine، recette، لين. هكا ترجع القناة معناها تطلع كما كانت ان شاء الله يا رب. هي ما شاء الله يا ربي، الحمد لله الحمد لله يا ربي. والله صدقوني البنات، والله العلي العظيم ريتو ما فهمتهاش القناة، ما فهمتهاش بها. كل وين يبدا الفيديو اقل معناتها vues، اقل مشاهدات، تبدا النسبة متاع المشاهدة طالعة، معناتها المدة متاع الفيديو طالعة، فهمتوا؟ وكي تبدا برشا مشاهدات، معناتها برشا، تبدا معناتها باهية متوسطة مدة المشاهدة. اما ديما لاحظتها قداش من مرة كي تبدا نسبة المشاهدة اقل، المدة متاع المشاهدة اكثر تبدا. والله اعلم، ما نعرفش مناش. حاسيلو اللي بعثه لي ربي راني راضية به، الحمد لله. معناتها قناتي ما شاء الله قاعدة تجيب في vues، معناتها مقارنة بقنوات أخرى، الحمد لله يا ربي الحمد لله. على قدها كيما نقولوا احنا، هي فيها 11,000، تجيب في 3-4000 في النهار، معناتها ما شاء الله. كاهو البنات، خلطت المكونات الكل، واخر حاجة نعملوها نخلطوا الخليط متاع الزبدة والشوكولاتة. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. نخلطوها بالباهي. ردوا بالكم البنات، ديما كي تجوا تخلطوا، كي تجوا تعملوا معناها في ال micro-ondes، ردوا بالكم ما تسهوش عليها كيما سهيت عليها، خاطر سخنت برشا. برا النجمة تعطيكم غرفة برا، ورد بالك تكب على كبوتك يا غرطة. لهنا البنات نبدا نخلطوا فيها بشوية بشويه، ومن حينكم فيسع فيسع لازمكم تصبوا الشوكولاته، تخلطوها فيسع فيسع وتصبوها في البلاتو، على خاطر راهي تقعد شوية تجمد، فهمتوا؟ معناتها خاطر الزبدة تجمد، خاصة اللي الدنيا باردة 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 باردة، ما نحكي لكمش على البرد. قولوا لي عاد البنات في الفيديو شنو متوقعين الصالة، شنو متوقعين couleur ها، شنو متوقعين فازتها وهكا. قولوا لي فازات هكا. كيما شفتوا البنات هنا c'est bon، الخليط مريقل. اني جيتك يا ماما، اني جيتك. اي لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. كهو تقريبا ما نقص شيء. نوري فيكم في ال texture كيفاش. انتم البنات كيما تحبوا، تحبوا تزيدوا شوكولاتة من فوق، تحبوا تحطوا فوق منها مثلا زلوز، تحبوا تحطوا فوق منها pépites chocolat، انتوما وشنو تحبوا، هذه ليكم الاختيار، فهمتوا؟ بالنسبة لي عملتها هكاك، معناتها خاطر مش ذوبت عليها الشوكولاتة وذوبتها وصبيتها من فوق، زاده جات راويه تهبل تهبل تهبل. فؤاد قال لي تذوب في الفم. حتى اليوم بابا وامي جاوا بحذايا باش يشوفوا الصاله وكل، حطيت لهم منها، قالوا لي على الاول، بابا قال لي: بنيتي هذه عمري ما ريتني قطو نيه وبنينه. قلت له: بابا ماهيش نيه، راهي هذيك هي البراونيز، تبدا الشوكولاتة من داخل ذايبه فيها، معناها تبدا طريه. على الاول هكا على الاول كليها مغرفتين وكليها هكا مرتين معناها، وبعد هكا قال لي: الحمد لله. قلت له: بابا ليش فيك؟ فهمت انا خاطر بابا معناتها يمشي في باله قطو، فهمتوا؟ قلت له: بابا فيك؟ قال بنيتي والله بنينه، الحقيقة متاع ربي هي بنينه، اما بنيتي راهي مازالت ما طابتش. قعدت امي تضحك علي، قالت لها: راهي هذيك براونيز، راهي تقعد معناها طرية من داخل. قلت لها: بابا راهي هذيك هي كيفاش تبدا ال texture نتاعها من داخل طريه، ما تبداش منفجه معناتها كيما البراونيز، فهمتوا؟ هاسي لوكا. وين خطيبي جاي؟ هذيك يا نجم عاد البنات قالوا لك من لا صويت عليك في الكوجينه انت طيب في العشية البارح. يا ربي راهي تعمل فضيحة بغالي. ميرسي يا البنات، يعيشكم، ما عندكم كليب. قالكم المرة الجاية استنوني في كليب. لاحظتوا كيفاش نغني كل كلمة مش عملت اغنية وحدي. قلت لكم راني عملت اغنية وحدي، راني نغني كل اغنية من شيرة. حاسي البنات هنا صبيتها، بديت لهنا تجمد معايا، قلت فيسع فيسع خليه. صدقوني البنات، الدنيا باردة باردة غير عادية، معناها برد برد ما نحكي لكمش. لهنا البنات c'est bon حضرت، juste نسويها في الطبق، وراني عملتها في الطبق الكبير، جاتني ناقصة شوية خشن، معناتها نتوما البنات عملوها في الطبق الصغير اقل من الطبق متاعي باش تجيكم هكا منفوخة ومنفشة، تجي مزيانة، فهمتوا؟ هكا هو هذيك قعدت نتعارك نيوك spatule مرة ضربة ضربتين وهي ضربة ضربتين وهي تو انت تفكرتي عيد الحب. نقول لهم احنا ما نحتفلوش، احنا نحتفلوا يا قبل يا بعد. حاسي البنات هنا جيت ننظف في ال spatule هذيك مالا نعمة ربي ما نطيشوهاش. هكا هو مشيت لمت الساعة الدنيا هذيك الكل مادام هي طابت، ولمت رجعت الشوكولاتة للفريجيدير وهنا البنات طابت. وكل بنة وكل بنة ما نحكي لكمش، قلت لكم هذيك ال tranche هذاك راني ما خلطتش باش نصور، التاكل التاكل. نجم اختي قالت لك جاب ربي جبتي لنا منها وباقي راهي قعدت في قلبي. حسيلو زيد فوق منها ك sauce chocolat وزيد برشت عليها الشوكولا. يا البنات راهي بنينه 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 بنينه، تهبل تهبل بالبنه، جربوها ما تندموش. حسيلو ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله ما مليتوش منه، ان شاء الله كنت خفيفة روح عليكم. نحبكم برشا برشا.